لم تخلو زيارة وزير النقل المهندس عبد الكريم الهاروني لمدينة صفاقس كغيرها من زيارات المسؤولين من احتجاجات، هذه المرة للنقابة الأساسية للشركة الجهوية للنقل التابعة للاتحاد العام التونسي للشغل، احتجاج على سياسة الإقصاء المنتهجة تجاههم من قبل الوزارة، كما جددوا مطالبتهم بحصص الشركة في العتاد منذ سنة 2009. حاولنا أخذ تصريح من عضو المكتب التنفيذي للاتحاد الجهوي السيد محسن اليوسفي، ولكنه رفض بإدلائه بأي تصريح لقناة الزيتون. وقد عقد الوزير جلسة مع المكتب النقابي تطرق خلالها إلى طرق معالجة هذه الإشكاليات المطروحة. هذه الزيارة تندرج في إطار فعاليات الملتقى الدراسي حول النقل الحضري بتنظيم من بلدية صفاقس ومشروع أوروميد بتونس. السيد وزير النقل، السيد والي صفاقس، السيد مدير مشروع أوروميد بتونس، السادة الضيوف، السيدات والسادة الحضور، في مستهل هذه الكلمة لا يسعني إلا أن أتوجه باسم النيابة الخصوصية لبلدية صفاقس بالشكر لكل من ساهم في تنظيم هذا الملتقى الدولي الذي يمتد على يومين، والذي يتناول موضوع على غاية من الأهمية، بل ربما يمثل من أوكد المسائل المطروحة ضمن قضايا التنمية والتهيئة المتعلقة بالمجال الحضري على وجه الخصوص بمدينة صفاقس. وتطرق والي الجهة في مداخلته إلى وجوب إيلاء الاهتمام بقطاع النقل، والذي اعتبره القاطرة الداعمة للتنمية في ولاية صفاقس والولايات المجاورة لها. السيدات والسادة، إن أهم المشاغل التنموية في قطاع النقل بولاية صفاقس تتمثل أساسا في على سبيل الحصر وليس على سبيل الإجمال التهميش والتعطيل الذي تعرضت له الجهة خلال العقود الأخيرة، خاصة في مجالي النقل والبنية الأساسية، مما أدى إلى تراجع دورها الاقتصادي وإشعاعها على محيطها الوطني والإقليمي. اختناق حركة المرور نتيجة تركيز مشط للطاقات الاقتصادية والتجهيزات الجماعية والموارد البشرية بوسط المدينة، صاحبه نمو عشوائي للنسيج الحضري بالولاية، مما أدى إلى توسع أفقي للمدينة وبروز أحياء شعبية عشوائية مهمشة تفتقر إلى المرافق الأساسية، مع تفشي البناء الفوضوي وعدم تطبيق أمثلة التهيئة العمرانية. من جهته وجه السيد عبد الكريم الهاروني وزير النقل نظر الإطارات والخبراء إلى وجوب التعامل مع قطاع النقل بكافة مكوناته، والذي يعرف تطورا فوضويا، أضر بالقطاع وأوجب البحث والدراسة لإصلاحه. الرسالة الأولى هو أن احنا اليوم نجتمع للحديث على النقل بكل مكوناته، النقل الحضري المستديم، المطار، الميناء، السكك الحديدية، الحافلة، المترو، التاكسي وأخواتها، كل وسائل النقل، نقل البضائع، نتحدث على كل مكونات النقل. هذا مهم لأن احنا في الماضي كنا نتحدث على النقل كل اختصاص لوحده، فمهم جدا أن في الأيام الدراسية اللي عملناها في تونس حول النقل الحضري المستديم، واللي حضروا فيها بعض من إخواننا وأخواتنا في صفاقس، واللي هذه نعتبرها أيام دراسية استمرار لها، مهم أن ولينا نتحدث على النقل بكل مكوناته في نفس الوقت، لأنه بدون الرؤية هذه النتيجة أن النقل في بلادنا تطور بصفة شيئا ما فوضوية وبصفة ناقصة كثير من التوازن والانسجام. فهذه الملاحظة الأولى وهي مهمة، وخاصة عندما نتحدث على صفاقس وجهة صفاقس، لأن صفاقس كما هي قطب اقتصادي هي كذلك قطب في النقل، فيها النقل البري والبحري والجوي، فمش ممكن نتحدث على النقل بدون ما تكون عندنا رؤية شاملة لكل مكونات النقل. الملاحظة الثانية وكذلك هي مهمة، أن العمل اللي باش تقوموا به في هذه الأيام الدراسية هو كذلك زاد تتويج لعمل ناس سبقونا، ثم خبرات في قطاع النقل عملت دراسات وبذلوا جهود راقية، وثم خبراء أجانب ساعدونا وقدموا أفكار ومقترحات، ولكن هذه الدراسات تركت جانبا وبقى النقل يتسير بالطريقة اللي تعرفوها. احنا سنسعى من خلال هذه الأيام الدراسية باش نستفيد من كل هذا التراث ونستفيد من كل هذه الدراسات ونخرج بنتائج عملية للمرور من طور الدراسة إلى طور الإنجاز. فنحن نقدر استمرار الدولة
واستمرار الإدارة، ونحترم خبراءنا السابقين واللاحقين، ولن نحقر أي جهد قام به السابقون باش نستفيدوا منه، لأن ولات عنا إضافة ما كانتش موجودة قبل، هي إلى جانب الدراسات والخبرات ولات عنا إرادة سياسية في الإصلاح. وما دام ثم إرادة سياسية في الإصلاح، هذه الدراسات وهذه المشاريع يمكن أن ترى النور، وسترى النور، وبدأت ترى النور في قطاع النقل. وعرف السيد محمد المزغني رئيس نيابة مشروع أوروميد بتونس بالمشاريع المنجزة والمعدة من قبل الاتحاد الأوروبي في مجال النقل لدول جنوب المتوسط. Parce que Euromed est un grand programme financé par l'Union européenne dans les pays du sud et de l'est de la Méditerranée. Euromed Transport est une composante de ce programme-là. Et dans le cadre d'Euromed Transport, donc je dirige le projet Euromed Route, Rail et Transport Urbain. C'est un projet qui a démarré il y a 1 an, qui dure 3 ans, donc dont le bureau est à Tunis. C'est un projet qui couvre tous les pays du sud et de l'est de la Méditerranée, donc du Maroc jusqu'au Liban, et qui a pour objectif de fournir une assistance technique, de développer des formations dans le secteur des transports. وفي سؤال عن انتظارات أهالي صفاقس في مجال النقل ورؤية الوزارة المختلف مكوناته، خصنا السيد عبد الكريم الهاروني بالتصريح التالي. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. تحية لأهلنا الطيبين في صفاقس. بدون مجاملة، هذه حقيقة، صفاقس قطب اقتصادي في البلاد، وأهلها يعطيوا قيمة للعمل ومجتهدين، وكانت هالجهة هذه ممكن تفيد روحها وتفيد البلاد أضعاف ما قامت به، لأن في وقت من الأوقات أبعدت وحوصرت، جاءت الثورة بالشرف عليها الحصار هذايا، وفي ظلها الحكومة هذه إن شاء الله هالجهة هذه يعاد لها الاعتبار والدورة متاعها. هي قطب اقتصادي، وكذلك هي قطب في قطاع النقل، لأن فيها المطار والميناء والسكك الحديدية والحافلات والنقل غير المنتظم، التاكسي واللواج وغيره، فعندها كل المقومات باش تكون قطب اقتصادي وقطب في النقل. وهذاك علاش بعد ما عملنا أيام دراسية في العاصمة حول النقل الحضري وتنظيمه، أول أيام دراسية بديناها بعد ديسمبر، اليوم في مارس جينا لصفاقس، لأن صفاقس أولوية بالنسبة لنا، ونحبوا هالمنطقة ذي نعطيو تصور لصفاقس في 2030 وما بعدها، ودور النقل للوصول لك المستوى هذاك، ودور صفاقس في علاقتها بالشمال وبالوسط وبالجنوب بليبيا والجزائر وأوروبا. فثم آفاق كبيرة باش تفتح قدام الجهة هذه. الميناء متاعها قادر باش يوصل لعمق 15 متر ويجيب سفن، أكبر السفن اللي تدخل الموانئ التونسية، قادر باش يساهم بنسبة أكبر إلى جانب ميناء رادس والموانئ الأخرى في النشاط نتاع نقل البضائع، الفوسفات والمحروقات، وكذلك الحبوب وغيرها من البضائع. قادر زاد كذلك المطار نتاعها باش يكون أوسع، وخاصة بعد ميلاد المولود الجديد في الطيران المدني سيفاكس وفتح خطوط باتجاه ليبيا وغيرها. المطار قابل للتوسعة، وعندنا فيه مشروع باش تكون عندنا فيه محطة جوية قريبا إن شاء الله ننطلقوا فيها، طاقتها 1,000,000 مسافر، باش المطار يولي مطار أكبر وأكثر نشاط. كذلك السكك الحديدية عندها دخل كبير ياسر، لأنها من نقل المسافرين تدخل في العام أكثر من 10 مليار دوات، ومن نقل البضائع تدخل في العام أكثر من 11 مليار. وباش نحاولوا نحافظوا على الدور نتاع السكك الحديدية في النقل، لأنه أقل كلفة، أكثر أمن، أقل تلوث. وإن شاء الله هذا في إطار استراتيجيتنا لإعادة الاعتبار ودعم السكك الحديدية، سواء كان بين المدن الكبرى وإلا بين الخط الساحلي والخط الداخلي، باش كل ولاياتنا تتربط بالسكك الحديدية شمالا وغربا وجنوبا. وزاد كذلك للربط بين الخط السريع اللي باش يربطنا بين الجزائر وليبيا على المستوى المغاربي. السكك الحديدية عندها مستقبل كبير، وصفاقس باش تكون قطب مهم. والمحطة نتاع البضائع ممكن نفكروا في دراسة نقلها من المدينة باش نربطوا مع مشروع كبير اللي هو مشروع معناتها تبرورة، ونحبوا ينجح المشروع هذا باش يغير وجه صفاقس وينهي المعاناة نتاع صفاقس مع التلوث، ويفتح آفاق جديدة سياحية وعمرانية لها الجهة الطيبة، والنقل يولي عنده دور أكبر وتنفتح أكثر صفاقس على البحر، مش في النقل برك وإنما حتى في الحياة نتاع المواطنين. كذلك بالنسبة للحافلات، شركة سورتراس شركة مناضلة فيها مناضلين، ناس خدموا في أصعب الظروف ويخدموا بعتاد قديم وبورشات فيها برشا صعوبات، فإحنا نحييهم بالمناسبة ونحيي كل العاملين في النقل بمختلف اختصاصاته. الشركة هذه
كان من المفروض احنا عندنا صفقة متاع حافلات لتونس الكل فيها 1000 حافلة، ولكن تبرمجت في إطار الاستبداد والفساد، والصفقة هذه وقفناها لأن فيها فساد وفتحنا فيها تحقيق وما فيهاش قطاع غيار وفيها حافلات اللي تخدم شهر وتقف. فاحنا خسرنا شويه وقت ولكن ربحنا ان ما نتغشوش كتوانسه. والان باش بدينا نفتحوا في طلب عروض الحافلات جديده، وان شاء الله باش يكون نصيب زاد كذلك الشركه نتاع النقل الجهوي بصفاقس على الاقل 38 حافله في هذه السنه 2013 باش نحسنوا المردود نتاع الاسطول ونخدموا تلامذتنا وطلبتنا في ظروف افضل، وننوعوا النقل بالحافلات ونعيد الاعتبار للنقل الجماعي وبحافلات صغيره زاد يمكن تكون في 30 بلاصه نجموا نكملوا الحافلات الكبيره ونوصلوا المناطق الحضريه وما وراء المناطق الحضريه في الضواحي نتاع صفاقس. هذه كلها افكار ممكن ننجحوا بها ان شاء الله، واحنا حريصين باش بالنقل تتقدم صفاقس، لانه بدون نقل ما تنجمش تقدم البلاد. وتبقى هذه الدراسات املا للمواطن لا يصدقه حتى يراه حافلة تأتيه في موعدها ليجد فيها مكانا تنقله إلى معهدها وجامعتها ومصلحته، وذلك في تقديرات المسؤولين ليس ببعيد.